علاش هما شادين ولاصقين بحال الكراده؟ علاش؟ وعلاش حنا كنقولوا مزيان نكونوا في الحكومة ورؤساء الحكومة والبرلمان؟ مزيان بالحق الا مشينا شي باس ما كاين، لان هما طالعين باش يستافدوا ويعمروا الجيوب ديالهم، وحنا كنموتوا على الوطن والمواطنين. والله اخوتي نقول لكم وتيقوني، والله اخوتي يا الأجرة ديالي اللي كنقبض بعض المداخل لا ديالي لا ديال السيدة ديالي، يلاه كنمشيو متوازنين سوا سوا اللي قال هاد الأخ. واسمعوا، يلاه صلحنا واحد الصالون، واحد الكوزينة، واحد البيت ديالنا. وشرينا واحد، انا والسيدة بجوج، وشرينا واحد السيارة، لا واحد السيارة، لأنه.